فاش كدوز حدايا دابا شي بنت لابسه ومقاده وطالقه شعرها، كندعي ليها من كل قلبي ربي يذوقها ديك الحلاوه اللي انا عايشاها. حتى انا لبست، حتى انا تعريت، حتى انا عمت في البحر بالمايو، وحتى انا درت اللي كاع البنات تقريبا داروه وكيحلموا يديروه، حيتاش انا دارنا لاباس عليهم. وواخا متحرين وكيخليوني نلبس ونسافر ونخرج، الا عندي واحد خويا الله يعطينا من بركته كيطير ندير ليا ابراج المراقبه، حيتاش هو اخواني بولحيه. فين من وين نحط رجلي نلقاه طالق عليا العسه. هادشي الا ما كانش هو اللي حاضيني. كنت ديما مضاربه انا وياه، ديما الشوها في القهاوي والاماكن العامه. مره كيجي بابا وماما معايا، مره كيقلبوا عليا حيتاش كياكل ليهم راسهم. ومنعني ولد الذين شحال من فرصه وشحال من خرجه واعره ولا تسافيره. كان مركب فيا بوقفقاف، القلب كيسكت ليا، وكنسكتو حتى لصحاباتي اللي حتى هما ركبت فيهم داك الخوف من خويا، تقول هو خوهم. وطبعا الخوف ركبتو حتى في منير، اجمل حاجه عندي في حياتي. كاع جميع انواع المغامرات درتهم انا وياه، باش نخرجوا غير دقيقه ونجلسوا جلسه نقيه، نشبع عيني من شوفتو هو كذلك. 6 سنين وحنا مع بعضياتنا، الحب الحقيقي والنقي. ما عمرو ما قاسني ولا حط يدو عليا، كان كيحافظ عليا حتى نتزوجو. انا كنت في عام السادس ديال الميدسين، ومنير داير تخصص امراض العظام. اول عام دخلت الميدسين، بغيت نقول اول شهر، كان في الحفله ديال الادماج اللي كيديروها في الاول، كان من المنظمين، وكان اول مره نتلاقاه، وتما وقعت الواقعه. وكل شي دابا عرفنا مع بعضنا، وخا فارق السن بيناتنا. كنا غير نتسنى ونكمل انا عامي السابع ويجي يخطبني ونتزوجو. حتى هو كان كيخاف عليا من بطش خويا، وهو اكثر شخص عارفني كيفاش دايره وشحال نقيه، وانه واخا كنلبس واخا كنخرج، ولكن عندي تربيه رباوني عليها والديا، مستحيل نضيعها. واحد النهار كانت عندي قارت في سبيطار، وحتى منير كانت عنده مناوبه ليليه. ايوا كنت انا مره كنسلت نمشي عنده للسيرفيس اللي فيه، مره هو. المهم كندوزو اي ثانيه خاويه مع بعضنا. خرجت انا وياه، سلتنا نمشيو نتعشاو دغيا. مشينا في طوموبيلتي، ووقع ما لم يكن في الحسبان. انا عارفه ان خويا كيدخل بكري للدار، وكان ديك الساعه الوحده ديال الليل. ومنين كتكون عندي مناوبه ليليه كنكون مهنيه ومطمئنه، ولكن داك النهار وقفنا في السطوب قشعني وتبعنا. ويمكن لكم تصوروا البقيه، لانه فاش كنتفكرها قلبي كيضرني بزاف. اكبر شوهه واكبر قمعه، والضرب اللي تحملو منير من خويا الهماجي، واللي كان كيفوق قوه وعنده عضلات كبار. انا بقيت غير مغطيه وجهي وكنغوت وكنبكي، حتى فكوهم الناس. ومن شعري جرني خويا حتى للدار. فيقنا الدار وبقى كيغوت عليا وكيضرب. طبعا يمكن لكم تصوروا نظرات الخذلان اللي قريتها في عينين بابا وماما اللي ما حملونيش. بابا منع نفسه انه يقول حتى كلمه، ويا ريت قال شي حاجه، حطمني بسكوته. ومن ديك الساعه حياتي تحولت لجحيم لا يطاق.